أسد المجاهدين عمر المختار، اللي ذل ايطاليا سنين طويله. ايطاليا كانت فاكره ان احتلال ليبيا هيكون سهل، لكنهم ما تهنوش ولا يوم واحد فيها. ليبيا دي كانت مقبره للغزاة على مر التاريخ، لا طياراتهم ولا دباباتهم ولا سفنهم نفعتهم. الليبيين بالبنادق والسيوف قدروا يدوسوا على واحده من اكبر القوى في العالم وقتها. طب ازاي بقى عمر المختار قدر يدمر مئات الايطاليين بواحده من احسن خطط القر والنفر اللي عرفها التاريخ؟ وازاي قدر يبيد الايطاليين في معارك ضخمه زي معركه الجبل الاخضر وبركه ومعركه الرحيبه الخالده؟ كل ده واكتر هنعرفه النهارده. ليبيا دي ارض الخير والثروه، موقعها الاستراتيجي على البحر المتوسط وامتلاكها الاطول ساحل على البحر ده حوالي 1900 كيلومتر خلى عيون كتير تطمع فيها من زمان. وليبيا كانت مطمع للامبراطوريات زي البيزنطيين والوندال والصليبيين والصقليين والاسبان وغيرهم يا صديقي، بسبب موقعها الجغرافي وثروتها الطبيعيه اللي بتخليها نقطه ربط بين اوروبا وافريقيا. بس اهل ليبيا الابطال رموا كل المحتلين دول في البحر، ومن ساعة ما الإسلام دخل أرضها وهي سند قوي للإسلام وأهله. طول فترة حكم الأمويين وبداية حكم العباسيين ولاية إسلامية بتدعم الإسلام بكل قوتها. لكن سنة 1510 احتل الأسبان طرابلس، وبعدين سلموها الفرسان القديس يوحنا. الفرسان دول ما قدروش يثبتوا قدام مقاومة المسلمين، فاتحد الليبيين مع العثمانيين وبدأوا هجوم بقيادة سنان باشا سنة 1551 وقدروا يرجعوا طرابلس. من وقتها بقت ليبيا جزء من الدولة العثمانية، والدولة العثمانية كانت وقتها بتضعف لحد ما جه الاحتلال الايطالي في بدايات القرن العشرين. لكنها كانت زي الفارس الشريف اللي خد كام طعنه لكنه بيرفض يموت من غير ما يحارب لحد اخر نفس. فالدوله العثمانيه كانت بتحارب من كل الجهات، والامم كلها اتجمعت عليها من كل ناحيه، وايطاليا اتجرأت وحركت جيوشها ناحيه ليبيا، الدوله اللي سلاطين الدوله العثمانيه غزوها مرتين، مره في عهد الفاتح ومره في عهد سليمان القانوني. ورغم كده ما عملتش غير انها قدمت الولاء والطاعه لدوله الاسلام. هم الصليبيين كده صوتهم ما بيعلاش غير وقت الضعف، اما في وقت الشده ما تسمع لهمش حس. وفي 29 سبتمبر سنة 1911 اتحرك الاسطول الايطالي ناحية ليبيا وقصفها من غير رحمة لحد ما سقطت في ايد الايطاليين. وفي يوم 23 اكتوبر هاجمت القوات الايطالية المواقع العثمانية في ليبيا واستعملوا الطيارات لأول مرة في التاريخ، وكانت أول طيارة تسقط في التاريخ هي طيارة إيطالية، وأول واحد أسقط طيارة في التاريخ كان الجندي العثماني المسلم. المعركة ما كانتش متكافئة خالص، كان عدد العثمانيين في ليبيا 8000 مقاتل وانضم ليهم 20000 مجاهد ليبي، لكن عدد الإيطاليين عدى ال 100000 مقاتل. ورغم الفرق الرهيب في الأعداء ده الإيطاليين اتهزموا هزيمة ساحقة في طبرق وما قدروش يتقدموا شبر واحد، لكنهم على طول طلبوا الدعم من البلاد فجالهم مئات من الجنود والطيارات والذخيرة. أما أهل الإسلام ما جالهمش حاجة، لكنهم قتلوا لحد آخر راجل فيهم. وما استولتش إيطاليا على طبرق إلا بعد سنة كاملة من القتال. بدأت إيطاليا تقتل كل السكان وعملت مذابح كتير في حق الليبيين، وده اللي خلى الدولة العثمانية تستسلم مقابل إن المذابح دي تقف. ووافقت إيطاليا على الشرط ده وتم الاعتراف بالاحتلال الإيطالي سنة 1912. لكن الكفار ما لهمش عهد ولا ذمة، فمذابحهم ما وقفتش ولا يوم واحد ضد المسلمين في ليبيا. لكن كان من بين المقاتلين اللي واجهوهم في الأول راجل عنده 53 سنة. المجاهد ده حاربهم في طرابلس وبنغازي وبركة والجبل الأخضر، وشارك في الانتصار على الإيطاليين في طبرق. الراجل ده هو شيخ الشهداء أسد المجاهدين عمر المختار. قصة عمر المختار بتبدأ قبل سنة 1911. أسد المجاهدين اتولد سنة 1858 وأبوه مات وهو بيأدي فريضة الحج، فرباه شيخ الطريقة السنوسية عشان يطلع معلم في الدين ويطلع واحد من رجال الحركة السنوسية الإسلامية في ليبيا. ولما فرنسا احتلت تشاد سنة 1900 راح هناك عشان يجاهد الفرنسيين، وكان بيمد المجاهدين المسلمين في تشاد بالسلاح والعتاد، وحارب في مواقع كتير. أما في الشرق فحارب الاحتلال البريطاني في مصر وشارك في معركة السلوم الكبرى. ولما بدأ الاحتلال الإيطالي سنة 1911 كان أول واحد اتصدى للإيطاليين، ولما وصل له خبر اجتياح الإيطاليين ليبيا جمع 1000 مقاتل في مدينة بركة وانضم للعثمانيين في قتالهم. وبعد ما الدولة العثمانية اضطرت تعترف بالسيادة الإيطالية على ليبيا سنة 1912 عمر المختار ما اعترفش بالاحتلال ده وجهز المجاهدين وجمع السلاح واستعد لقتل الإيطاليين. فبدأ عمر المختار للهجوم على معسكرات الطيران عشان يقتل كام عسكري إيطالي ويستولى على سلاحهم وينسحب بسرعة. تكرار العملية دي خلاه يستولى على أسلحة القوات الإيطالية اللي جهز وسلح بيها جنوده. وفي 16 مايو سنة 1913 هاجم عمر المختار معسكر الإيطاليين وقتل فيه حوالي 70 إيطالي واستولى على مخزن السلاح بتاع المعسكر وانسحب بسرعة. فالإيطاليين افتكروا إنها مجرد غارة للمجاهدين زي ما بيعملوا دايما، لكن دي كانت إشارة البدء لهجوم شامل على كل معسكرات الإيطاليين. فقام شخطب والشلزايمة والزيتونية
وقتلوا آلاف الجنود الإيطاليين في كل مكان. وقدر عمر المختار بالسيوف والبنادق الخفيفة يدمر القوات الإيطالية تماما، وإيطاليا كانت خلاص هتقع في ليبيا. ولكن زي ما اتعودنا من الصليبيين لما بيتغلبوا في ساحة القتال بيلجأوا لأخس الأفعال، فدخلوا على عامة الشعب الليبي العزل وسرقوا القمح والموارد الأساسية، وده أدى لتوقف الهجمات على المعسكرات الإيطالية. وبعد فترة زعيم الحركة السنوسية محمد إدريس السنوسي كان عايز يعمل سلام مع الإيطاليين، فأمر عمر المختار وجنوده إنهم يقفوا عن مهاجمة الإنجليز في السلوم والإيطاليين في بنغازي. لكن سنة 1923 هاجر محمد إدريس السنوسي لمصر واستلم قيادة الحركة السنوسية عمر المختار نيابة عن محمد إدريس، وبدأ يجمع الجنود ويجهز الجيوش، وبقى عمر المختار قائد للمقاومة الإسلامية في ليبيا، ورجع يهاجم معسكرات الإيطاليين تاني. طريقة هجوم عمر المختار كانت عبارة عن مجموعة من الفرسان ما بيتعدوش 300 فارس ومعاهم بنادق، وكلهم كانوا بيركبوا الخيل من غير استثناء، يهاجموا المعسكرات بسرعة رهيبة ويقتلوا أكبر عدد ممكن من جنود الطيلان، ويستولوا على السلاح ويختفوا تاني في الجبال قبل ما الجيش الإيطالي حتى يلحق يشوفهم. وده خلى الطيلان يدخلوا في حالة رعب، وبقوا مش عارفين يناموا ولا يمشوا في الصحراء من غير ما يخافوا من هجوم قوي من المجاهدين. عمر المختار استخدم الجغرافيا الليبية لمصلحته، كان بيستدرجهم للجبل الأخضر ويخليهم يتسحبوا وراه، وفجأة يظهر وراه رجالة من كل ناحية وكأن الأرض اتفتحت وبلعت الجيش الإيطالي. قادة إيطاليا اتجننوا، ازاي راجل كبير في السن كان وقتها عنده أكتر من 65 سنة يدوخ جيش كامل مزود بأحدث الأسلحة والطيارات. وهنا بدأوا يرفعوا سقف الوحشية، بدأوا يحرقوا البيوت ويعدموا الأبرياء ويعملوا معسكرات اعتقال حطوا فيها أكتر من 100,000 بني آدم ليبي في ظروف غير آدمية، واللي كان بيهرب منهم كان مصيره الموت. الإيطاليين ما كانوش بيحاربوا بس، كانوا بيحاولوا يمسحوا الهوية الليبية كلها، يمنعوا اللغة العربية، يغيروا أسماء القرى. لكن عمر المختار ما استسلمش وفضل يقاوم ويضرب فيهم لحد ما خلاهم يعيدوا حساباتهم. وفي سنة 1930 بدأ القائد الإيطالي بادوليو وهي إنه يبني ساك حديد بطول 300 كيلومتر على حدود مصر عشان يمنع اي دعم يوصل للمجاهدين. وفعلا الخطه اثرت على المجاهدين والمخزون بدا يخلص وكتير منهم استشهدوا واتأثروا، لكن عمر المختار فضل واقف زي الجبل، ما هزوش ولا وجع ولا تعب. وفي سبتمبر 1931 اثناء استطلاع عادي عمر المختار وقع في كمين واتقبض عليه. الخبر نزل على الليبيين زي الصعقه، بس الاغرب من كده ان الايطاليين كانوا نفسهم مصدومين، مش مصدقين انهم اخيرا قبضوا على اسد الصحراء. اخدوه للمحاكمه وحاولوا يضغطوا عليه بكل الطرق عشان يتراجع او يطلب العفو، لكنه رفض. قالها بكل شجاعه: ان كان الحكم باعدامي هو قراركم فانا لا اعترض عليه الان. الموت في سبيل الله اشرف من حياه في ذل الاحتلال. وفي يوم 16 سبتمبر 1931 عمر المختار اتعدم قدام اهل البلد في مشهد حاول فيه الاحتلال يرهب الناس، لكن اللي حصل كان العكس تماما. الناس كلها بكت عليه بحرقه واقسموا انهم هيكملوا طريقهم. ومات عمر المختار واقف شامخ زي ما عاش طول عمره، وساب وراه قصه بطل وحكايه مقاومه ومدرسه في الجهاد ما بتموتش. وايطاليا افتكرت ان باعدام عمر المختار هيطوي صفحه الجهاد، لكنها كانت البدايه لثوره وما وقفتش لحد ما ليبيا اتحررت بالكامل سنه 1951. ومات عمر المختار، لكن فضلت كلماته وفضل اسمه حي ومحفور في قلوب كل حر، وكل واحد بيكره الظلم. دي كانت قصة البطل اللي دوخ ايطاليا، ورغم سلاحهم وطياراتهم معرفوش يخلوا الشيخ عجوز ينحني، لانه ببساطة كان عمره معرف غير كلمة واحدة بس: لا اله الا الله محمد رسول الله.